السلام عليكم. دونك نكملوا الدروس ديالنا ديال تروازيام اني كوليج انترناسيونال، ونكملوا الدرس الثاني ديال لا بارتي 2 ديال الالكتريسيتي، وهو لا بويسونس الكتريك، القدرة الكهربائية. Alors, donc, tout d'abord, on va commencer par quelques appareils électriques باش ندخلوا المفهوم ديال لا بويسونس الكتريك باش نفهموه، حيت هو درس اللي هو شويه ساهل، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. الوغ دونك هنايا كان اش كيبان لي؟ عندي واحد جوج ديال لي فوطو، عندي لامب وعندي واحد لو فيغ ا ريباسي، هي الميكوات، يعني باش كنكوي الحوايج، يعني باش كيتسمى مصلوح. دونك هنايا عندي في هاد لا لامب هادي، دونك الا بقينا عاقلين، اي واحد فاش كتمشي فاش كتسخر الوالد ديالك اولا شي واحد كيقول لك جيب لي شي بوله من المنحنج، كتمشي عنده كتقول ليه عطيني واحد البوله، كيقول لك واش البوله ديالاش ديال 75 واط، ديال 75 واط اولا ديال 100 واط، يعني انت كتسمى ديك 75 واط، كتسمى ديك 100 واط، ما كتعرفش شنو هي زعما. الوغ عندنا هنا واحد لا لامب، هاد لا لامب لي بورت دي زانديكاسيون، يعني فيها واحد المعلومات كيكونوا لاصقين فيها، كيكونوا هنايا في الراس. وعندنا عاوتاني واحد لو فيغ ا روباسي، حتى هي فيها دي زانديكاسيون اللي هما كيكونوا هنايا. دونك عندنا هاد 1000 دبليو وعندها هاد 220 في. دونك حنا دابا مازال ما عرفناش اش كيعنيو هادو. ديجا قرينا لا طونسيون، يعني غنعرف بان هاد سي 200 فولت، ولكن بالنسبه ل 1000 دبليو مازال ما عرفتش. الوغ دونك بالنسبه لي زانديكاسيون اللي عندنا هنا قلنا كاين 220 وكاين عندي 1000 دبليو. بالنسبه لا لامب عندي 230 فولت وعندي 75 دبليو. دونك لانديكاسيون ديال 220 يعني عندنا 220 او بيان 230 فولت s'appelle la tension d'usage de l'appareil électrique. دونك هي كتسمى لا تونسيون d'usage de l'appareil électrique، يعني هو التوتر اللي خاص هاد لاباري هادي باش تخدم، يعني كيخص لا طونسيون اللي تكون في الدار اللي هي 200 فولت او لا 230 فولت. والى لاحظنا بان الدار يعني في جميع الديور كيكون اصلا كيكون عندهم 220 فولت 230 فولت، يعني فوقاش كتكون لا طونسيون طالعه بالنسبه للناس اللي كتلقاه يعني في هذوك في لي زوزين اولا في هذوك من السودو اللي كيكون كيسودي اولا شي حاجه كيكون عنده واحد لا طونسيون اللي هو شويه طالع. Donc la tension dosage est la tension qu'il faut appliquer entre les bornes de l'appareil pour qu'il fonctionne normalement. Donc la tension la tension dosage اللي هي 230 فولت او 200 فولت 220 فولت، هي لا طونسيون اللي كيخاص تكون يعني في لي بورن ديال هذيك لاباري باش تخدم نورمالمون، يعني باش ما يكونش فيها واحد، ما يكونش عندها واحد سور طونسيون او بيان سور طونسيون، يعني باش تخدم نورمال. وعندنا لانديكاسيون 2 اللي هو قلنا 75 دبليو او 1000 دبليو. دونك هاد لانديكاسيون هذا سولي يعني كيتقرا 1000 واط 75 يعني 75 واط. il s'appelle la puissance électrique de l'appareil. Donc هذا كيتسمى la puissance électrique de l'appareil ou bien la puissance nominale. Donc هذا يعني هاد 1000 دبليو تنقراها 1000 واط اللي هي la puissance اللي هي القدرة. alors دابا لا كيستيون اللي عندي qu'est-ce que la puissance électrique، يعني شنو هي la puissance électrique. Donc, pour répondre à la question, je vais donner une expérience. L'expérience que je vais faire, la lampe L1 porte les indications. Il y a les indications de la vie à 12 volts ou 5 watts. Donc, on va نحاول watts, mais on va le. Et la lampe 2, يعني البولة الثانية عندها les indications 12 فولت بالنسبة للا طونسيون، وعندها 21 واط بالنسبة للا بويسونس. يعني لا بويسونس ديال لا لامب L2 كيفاش دايرة؟ كبيرة من لا بويسونس ديال la lampe L1. La lampe L1 عندها 5 واط و la lampe L2 عندها 21 واط. Donc on alimente les deux lampes avec un générateur de tension، يعني درنا l'alimentation بواحد لو جينيراتور دو طونسيون عنده 12 فولت. كاين 12 فولت كاين بالنسبه ل L1 و 12 فولت كاين بالنسبه ل L2، يعني داك هو لو جينيراتور دو طونسيون. مي لا بويسونس اللي كاينه بالنسبه لا لامب L1 inférieure à la puissance اللي كاينه في لا لامب L2. دونك لا لامب L1 هي هادي، لا لامب L2 هي هادي. دونك شنو إلا لاحظنا غنحاول نكومباري ليكليراج لي دو لامب، كنلاحظ بان ليكليراج ديال L2 شوف كيفاش داير وليكليراج ديال L1 كيفاش داير، يعني شنو غنستنتج انا. دونك اون اوبسيرف كو لا لامب L2 يعني هاد لا لامب L2 éclaire plus que la lampe L1، يعني شعلت الضوء اكثر من لا لامب L1.
اش كاين هذا؟ دونك لا لامب لا لامب qui éclaire plus, يعني la lampe qui éclaire plus اللي هي L2, c'est la lampe qui a la plus grande puissance électrique. دونك شبغي يقولوا لي هنا؟ كيقول لي هنا بان اللي كان عندها يعني الواط طالع، اللي عندها في اللي عندها الواط طالع، هي اللي كتكون عندها لا بويسونس، يعني لا غران بويسونس الكتريك، هي كتكون عندها القدره الكهربائيه كبيره. صافي. دونك شنو غنستنتج؟ كونكلوزيون، عندي لا بويسونس الكتريك. دونك شنو هي لا بويسونس الكتريك؟ La puissance électrique est une grandeur qui exprime la performance de l'appareil électrique. Donc, il y a le performance, l'adاء de l'appareil électrique dans l'éclairage, soit les lampes, soit les projecteurs, dans le chauffage dans le mouvement. Le chauffage, donc la puissance électrique est notée par la lettre P. La lettre P son unité internationale est le watt. الوحدة العالمية ديال la puissance électrique هو الوات. وهنا عندنا ان طابلو فيه لي زونيتي ديال الوات. عندنا الجيجا وات، عندنا الميجا وات، عندنا الكيلو وات، عندنا الميلي وات. صافي. دونك في هذا الطابلو هذا شي مرة كيعطيك 1 جيجا وات، كيقول لك شحال فيها من وات، اللي هي فيها 10 أس 9 وات يعني تقريبا. وواحد ميجا وات، يعني ميجا وات ام كبيره، ماشي ملي وات، ميجا وات يعني كتكون ام كبيره اللي فيها 10 أس 6 وات. عندنا 1 كيلو وات اللي هي 10 أس 3 اللي هي 1000 وات، وعندنا 1 ملي وات اللي هي 0.001 وات اللي هي 10 أس ناقص 3 وات. دونك هاد لي طابلو خصنا نعرفوه. ديجا قرينا ديال الاوم، ميجا اوم، جيجا اوم. دابا كنشوفو ديال le watt. Alors, d'abord, on a la partie 2, il y a la puissance électrique consommée par un appareil encore continu. Donc, on a l'expérience, on a le générateur de tension. Le générateur de tension, لقينا شحال خرج، لقينا مخرج بانه خرجت 12 فولت، يعني لا طونسيون 12 فولت. وعندنا واحد لا لامب اللي فيها لا طونسيون 5 واط. من بعد كنعبر لو كورون ديالي، يعني كنعبر لا بويسونس ديالي كنلقى 0.41. ديزولي، قلنا كنعبر لو كورون ديالي كنلقى، دونك هذا لو كورون سي لانتونسيتي، كنلقى 0.41. بالنسبه لا طونسيون عندي 12 فولت، وبالنسبه لا لامب قلنا هاد لا لامب هادي لا بويسونس ديالها سي 5 واط. الوغ اون اوبسيرف شنو كنلاحظ في هاد التجربه هادي. دونك فاش درنا هاد ليكسبيريونس ديال لا طونسيون، يعني درنا واحد لاليمونطاسيون افيك واحد لا لامب، وعبرنا لانتونسيتي شحال لقينا، وشفنا يعني لا بويسونس ديال لا لامب، كنلاحظ بان لا بويسونس انسكري سور لا لامب هذيك 5 واط ايغال لو برودوي ديال لا طونسيون اللي عندي ديال 12 فولت فوا لانتونسيتي اللي عندي. دونك لو برودوي U فوا I، دونك لو برودوي U فوا I شحال كيساوي؟ كيساوي 4.92، يعني تقريبا كيساوي 5 واط، يعني شنو غنستنتج هنا؟ غنستنتج واحد العلاقه في هاد ليكسبيريونس هادي اللي هي P est égal à U fois I. Donc la puissance électrique P, il y a la puissance nominale, consommée par un appareil qui fonctionne avec le courant continu est donnée par la relation que P est égal à U fois I. Donc P c'est la puissance en watts, U c'est la tension en volts, et I c'est l'intensité en ampères. Alors, exemple, un 60 watts est égal à 12 volts fois 5 ampères. Donc il est درنا واحد البوله فيها 60 يعني فيها لا بويسونس ديالها 60 واط، وجبنا واحد لا طونسيون وعبرنا لانتونسيتي اللي غتكون ما بين لي بورن ديالها، غنلقاو بانه كاينه 5 امبير. دونك هنا عندنا واحد ليكزيرس دابليكاسيون. عندنا اون لامب est traversée par un courant continu d'intensité 150 milliampères. La tension appliquée à ces bornes est 12 volts. نقول لك في لا كيسيون calculer P la puissance consommée par la lampe، يعني حسب هاد القدرة اللي تكونسومات par هاد la lampe. Donc نحطو la relation ديالنا اللي قلنا P est égal à la tension fois I، donc c'est U fois I. Avec U اللي عندي هي 12 volts، وعندي l'intensité c'est I est égal à 150 milliampères. Donc avant de calculer je dois
ترانسفورمي هاد الميلي امبير لامبير صافي. يعني باش نحول من ميلي امبير لامبير كنضرب في 10 اس ناقص 3 اولا قلنا كنقسمو على 1000 دونك هي 0,15 امبير. الوغ لا بويسونس اللي هي بي est égale à 12 fois 0,15 est égal à 1,8 watts. Alors, deuxième exercice, une lampe porte les indications suivantes. Donc, on dit 24 volts de la tension nominale ديالها، on dit 36 watts de la puissance électrique. Calculer l'intensité du courant électrique continu qui traverse la lampe lorsque applique entre ces bandes une tension de valeur égale à 24. Donc, on a déjà la puissance et la tension, on va chercher I. Donc, on commence par la relation P est égale à U fois I. Avec U, c'est la tension est égale à 24 volts et P est égal à 36 watts. Alors, I est égal à P sur U. Donc, I, l'intensité est égale à 36 sur 24 est égal à 1,5 ampères. Alors, la troisième partie, il y a la puissance consommée par un appareil de chauffage. Donc, on a des exemples des appareils de chauffage. On dit les grilles à pelle, on dit le radiateur, un four électrique, on dit les fers repassés. Donc, ce sont des appareils de chauffage. qui appellent Donc, هادو كاملين عندهم واحد لو بوين كومون اللي هو عندهم واحد لو كوندكتور اوميك. دونك هادو كاملين عندهم واحد لو كوندكتور اوميك. Alors, donc, un appareil de chauffage est un appareil qui est constitué essentiellement par des conducteurs ohmiques et qui transforme totalement l'énergie électrique en énergie thermique. C'est-à-dire, يعني هاد لو كوندكتور اوميك هذا اللي لاحظناه في اي واحد يتلقى عنده في الدار سواء شوفاج سواء هذيك فاش كيسخن بانيني اولا ديما كنلقاو ان كاين واحد الحديده. هذيك الحديده سي تاع كوندكتور اوميك او بيان سي ريزيستانس. يعني هذيك هي اللي شنو كدير، يعني كتبدا تسخن il va transformer هذاك لينيرجي الكتريك واحد لينيرجي تيرميك اللي كتسخن في ديك، يعني كدير ان شوفاج. اكزومبل عندنا le fer à repasser, le radiateur, le grille à pain, il chauffe de l'eau, يعني le chauffage de l'eau. Donc déjà شفناه في les exemples. Donc هنايا pour calculer la puissance électrique consommée par un appareil de chauffage، يعني باش نحسب انا la puissance اللي كتكونسومي يعني فواحد l'appareil de chauffage qui fonctionne avec un courant alternatif sinusoïdal, on applique la relation suivante. يعني كنappliquer la même relation اللي هي P est égal à U fois I. Donc P c'est en watts, U c'est en volts, I c'est en ampères. Avec U, c'est la tension efficace entre les bandes de l'appareil de chauffage, et I, l'intensité efficace du courant qui passe à travers l'appareil de chauffage. Donc, pour un appareil de chauffage de résistance R, parce qu'il y a un appareil de chauffage avec une résistance R, donc on va appliquer la loi de Ohm, c'est-à-dire U est égal à R fois I. On remarque que P est égal à R fois I fois I, la puissance de P est égale à U fois I, avec U كتساوي R fois I. Donc je remplace هاد U هادي هنايا في العلاقة هادي باش نغومبلاسي هاد كنغومبلاسي هاد R fois I. Donc je pose R fois I avec عندي هنايا I fois I c'est I à puissance 2. déjà لقينا بأن 3 في 3 هي 3 أس 2، 4 في 4 هي 4 أس 2، A في A هي A أس 2. donc I fois I c'est I à puissance 2. Donc P est égal à R fois I à puissance 2. Voyez, c'est une deuxième relation. Alors, donc on douze la quatrième partie, les caractéristiques nominales d'un appareil électrique. Donc هنايا غنشوف يعني كيفاش لا لامب سواء فاش كيكون عندي واحد يعني كنعطيها واحد لا طونسيون اللي كتكون صغيره على داكشي اللي عندها هي في لا طونسيون نومينال او لا زايده في داكشي اللي عندها في لا طونسيون نومينال. دونك عندي هنا واحد لا لامب، هاد لا لامب هادي عندها لا طونسيون ديالها نومينال سي 12 فولت وعندها لا بويسونس ديالها سي 5 واط صافي. دونك شنو كندير، جو اليمونتي هاد لا لامب هادي بواحد لا طونسيون هي انفيريور ا 12 فولت، يعني كندير ليها 6 فولت، كندير ليها 6 فولت. شنو كنلاحظ بان يعني ليكلا دو لا لامب اي فابل، يعني ماشي داك الضو اللي بغيت انا، داك الضو ديالها ناقص، يعني ما كتاخذش داك لا بويسونس ديالها كامله.
دونك شنو كنلاحظ بان بي تيكال عندي يو فوا اي، علاش؟ حيت يو تيكال 6 فوا اي اللي هو لامبيراج سي 0,25 امبير امبير. دونك شحال كتعطينا لا بويسونس؟ سي 1,74 واط، يعني لا بويسونس ديالها سي انفيريور على لا بويسونس نومينال اللي فيها هي بالنسبه لا لامب. صافي. دونك ليكلات دو لا لامب اي فيبل. دوزيام كا عندي هنايا لا لامب، يعني لا طونسيون نومينال ديالها سي 12 فولت et la puissance c'est 5 watts. Donc la tension appliquée égale à la tension inscrite dans la lampe، يعني كنطبق لي هذيك لا طونسيون اللي عندي هنايا، عندي في لامبير 0,40 اييه. دونك ليكلات دو لا لامب اي نورمال، كنلاحظ بان الضو سي نورمال، يعني شاعله لا فاصون اللي خصها تخدم بها، يعني لا بويسونس عندي سي 5 واط. دونك فاش كتكون عندي لا بويسونس 5 واط، دونك c'est-à-dire que la lampe fonctionne normal. كندوز لا تخوازيام كا، عندي هنا واحد لو سور طونسيون، يعني عندي هي في لا طونسيون نومينال فيها 12 فولت، ولكن جو ابليك 16 فولت، يعني ابليكيت واحد لا طونسيون اللي هي زايده. شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بان البولات تعلات بزاف حتى قربت، يعني كون غنزيد واحد 5 دقائق كنلقى هاد البول هادي غتحرق، يعني ما غتبقاش شاعله. Donc il y a une surtension entre les bornes de la lampe. L'éclat de la lampe est fort et cela peut l'endommager. Alors, P est égal à U fois I est égal à 7,68 watts. La puissance est supérieure à la puissance nominale. Donc, je la lampe va endommager. Alors, conclusion. Une lampe brille normalement lorsqu'on applique à ses bornes une tension égale à la tension inscrite sur elle. يعني كيقول لك بان لا لامب يعني كتشعل نورمالمون عاديه فوقاش فاش كنطبق ليها في لي بورن ديالها واحد لا طونسيون اللي كتساوي لا طونسيون اللي كتكون يعني لاصقه في ديك البوله، يعني في ديك لا لامب. دون سو كا il consomme une puissance égale à la puissance inscrite، يعني كتستهلك لا بويسونس اللي كاينه في لا بويسونس inscrite. Donc, les caractéristiques nominales d'un appareil électrique sont la tension nominale et la puissance nominale. Donc, nous les caractéristiques nominales d'un appareil électrique. Donc, qui compte faire la tension nominale, que tu faire la puissance nominale. Alors, c'est quoi la tension nominale? Donc, la tension nominale est la tension qu'il faut appliquer entre les bords de l'appareil pour qu'il fonctionne normalement. Donc, il y a التوتر اللي خاص نطبقو في les bords ديال هذيك l'appareil باش تخدم هادية. Il est indiqué par la fabricant sur la plaque signalétique، يعني كتكون مكتوبه بداك السيد اللي صنع ديك لا لامب كيكون حاطها في واحد لا بلاك تما سينياليتيك، كيقول لك بان هاد لا لامب شحال لا طونسيون باش خصها تخدم. دابا غندوزو لا بويسونس نومينال. دونك لا بويسونس نومينال دان اباراي اي لا بويسونس كونسومي بار لاباراي اي اون فونكسيون نورمال. دونك هي لا بويسونس اللي كتستهلكها لاباراي فاش كتخدم عاديه، اللي انديكي par le fabricant sur la plaque signalétique. Donc حتى هي كتكون لاصقه في لا بلاك، يعني في ديك لا لامب اولا في داك الجهاز كيف ما بغا يكون ديما كيكون عندي مكتوبه لا بويسونس نومينال ها شحال ديال الواط كيستهلك هاد لاباري هادي. الوغ دونك باغ اكزومبل عندي هاد لا لامب، دونك هادي سي لا طونسيون نومينال وهذا سي la puissance nominale. Donc, il y a 21 watts, on a 12 volts, n'est-ce pas, la tension nominale. Donc, quand je vois la cinquième partie ou la dernière partie, la puissance globale consommée dans une installation électrique domestique. Donc, il y a une installation électrique domestique. Installation électrique domestique يعني بحال هكا في المنزل ديالنا كنلقى بان عندي دابا بحال عندي الدار فيها 5 الفولات، فيها واحد الشوفاج، فيها واحد الفورنو، فيها واحد الشوفاج ديال الماء، فيها واحد المكواج، يعني فيها يعني بزاف ديال لي زاباراي. دونك انا فاش كيقول لي كالكولي ليا لا بويسونس جلوبال اللي كنرمز ليها بي دو تي كونسومي دون انستالاسيون دوميستيك، شنو كندير؟ كنجمع كل اباراي بوحدو، يعني كل اباراي كنحسب لا بويسونس ديالو، كنحسب لا بويسونس ديال الشوفاج، كنحسب لا بويسونس ديال الميكواج، كنحسب لا بويسونس بولات الا كانوا عندي نفس البولات فيهم 5 ولا 6، يعني كنحسب 5 البولات كل بوله بوحدها، سواء كنضرب داكشي في 5 سواء كنجمع. دونك كنجمع لا بويسونس ديال كل ماشين، وهذه اللي كتسمى لا بويسونس توتال. الوغ اكزومبل
En fonction des appareils suivants. عندي واحد التلفزيون. هاد التلفزيون كتكونسوم 130 واط. عندي واحد لو فور اللي هو 1.2 كيلو واط، يعني ماشي بالواط، الكيلو واط. عندي 4 لامب، كل لامب فيها 100 واط. دونك دابا غنحسب اون فا كالكولي لا بويسونس توتال هاد لي زاباري كاملين. اول حاجه شنو كنلاحظ؟ عندي هنا 130 واط، عندي هنايا واط، وعندي هنا كيلو واط. دونك شنو دوا ترانسفورمي هاد لو كيلو واط هذا لواط. دونك باش نحول الكيلو واط لواط خصني ندير، خصني نضرب في 1000. دونك عندي 1.2 كيلو واط اللي هي 1.2 مضروبه في 1000 واط، دونك اللي هي 1200 واط. دابا عاد كنجي كنحسب لا بويسونس توتال ديال لي ماشين اللي عندي. لا بويسونس ديال لا تيليفزيون زائد لا بويسونس ديال الفور زائد 4 فوا لا بويسونس ديال لومب. علاش؟ حيت عندي 4 ديال البولات، ما عنديش البوله وحده. دونك خصني ننتبه لهادي مزيان. وكاش عندي بوله غندير زائد بي ديال لا لومب. دونك 130 واط ديال لا تيليفزيون بلس 1200 واط ديال لو فور بلس 4 فوا 100 واط ديال لي لامب. دونك شحال عندي هنايا في لا بويسونس توتال؟ عندي 1730 واط. دونك كنقول لي بان لا بويسونس توتال ا دوميسيل اللي عندي سي 1730 واط. Remarque, la puissance totale, il ne doit pas dépasser la puissance maximale. يعني هاد لا بويسونس توتال هادي ما خصهاش تفوت ليا لا بويسونس ماكسيمال. لا بويسونس ماكسيمال هي اللي كتكون سبيسيفيك يعني بور لا ميزون باغ لاجونس، يعني كتكون يعني كتكون داكشي اللي كتكونوا في ديجانكتور او يعني فاش كتجي لاجونس دو ديستريبيسيون ديليكتريسيتي كتكون يعني عاطيك تما لا بويسونس ماكسيمال، وكتكون عاطيك لا فالور ديال لانتونسيتي ماكسيمال كي اونجيستري سور لو ديجانكتور، يعني حتى لي ماكس اللي هي l'intensité maximale كتكون في الديجانكتور. دونك كتكون environ بين 2 امبير 5 امبير يعني بالنسبه للانتونسيتي ماكسيمال. الوغ بي ماكس تيغال لا طونسيون اللي هي 200 فولت او بيان 230 فولت فوا اي ماكس. الوغ هاد الاي ماكس هي لانتونسيتي قلنا ماكسيمال فورني بار لو ديجانكتور. هاد الاي ماكس كتكون هنايا، دونك هذا سي ان ديجانكتور، هذا سي ان ديجانكتور. دابا نفترض حنايا حسبنا لا بويسونس توتال ولقيناها كبيره من لا بويسونس ماكسيمال. هاد لا بويسونس ماكسيمال كتكون معطيه لكم في احتمالي. دونك الا حسبنا حنا لا بويسونس توتال ولقيناها كبيره من لا بويسونس ماكسيمال، لو ديجانكتور كوب لو كورون. يعني الديجانكتور شنو كيدير ليه؟ طق كيقطع لو كورون، كيدوز لك لو كورون ديالك صافي. يعني ما خاصش لا بويسونس توتال تكون كبيره من لا بويسونس ماكسيمال. يعني كيقول لك بان انت راك خدام بواحد لا بويسونس اللي هي كبيره بزاف ما يمكنش تخدم بها. دونك هنا يقدر يوقع لك شي سيرك الله يحفظ. بالنسبه لا بويسونس توتال الا كانت انفيريور لا بويسونس ماكسيمال، دونك نجي ديجيكتور نو كوب با لو كورون، يعني ما نقطعليش لو كورون. دونك هذه هي لا فان بالنسبه للدرس. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، وبقى لنا اخر درس ان شاء الله ديال لينيرجي الكتريك. نتسناو من بعد.